اخر روتوشات لشاحنه made in بلادي. كما راكم تشوفوا شاحنة متطورة من طراز كوكا كولا مع يقولها هذه la cocotte de ciment. ها اخر روتوشات ان شاء الله غادي نقلع شوية، صبروا معنا برك. سيف الدين هاك دير هنا، دير هنا c'est bon. راكم مسودي لي في الاخر ولا ماكش مسودي؟ ايه ماكش مسودي عليها. ايه روح شد لك هنا، روح. لا سيف الدين يخدم ديك العرفة. خليها. عاودنا. voilà حبس طفي هات نوض هات نعلمو فيها لقطة فيها. طفي. نعم بعدين نقولوها اصبر شوف انا غير ودها الارض، ودها الارض وخرج الزمام اخر. وين الدور؟ درت l'accident خرج شو دير القفله، رد القفله. قلبتني والله قلبتني. عندك الكلوع وجع على بالك عليها الدور.